السلام عليكم، عثمان الدريوشي. الشعب العزاز، نحبكم من البلاد لبلاد. بقاو معايا، غنهضر على دوك الناس مساكين اللي ماتوا في انجلترا، اللي ماتوا في المسجد. بقاو معايا ما تمشيو فين، وساليو الفيديو حتى يتسالى وفهموني شنو غادي نقول. انا تندرج العربية. الخوت، خوتي العزاز، بارطاجيو الفيديو ووصلوا الفيديو وبقاو معايا في هذه القناة وعاينوا الا الجديد. بخوكم عثمان الدرويشي. انا بدون مقابل، بدون فلوس في هذا التواصل الاجتماعي، انا غير تنفهم لخوتي اللي ما عارفينش، وخصكم تعيقوا وتفيقوا مع خوكم عثمان الدرويشي. بسم الله نبدا. كاين البعض اللي تيهضروا في التواصل الاجتماعي، الا البعض. علاش ما يهضروش على هاد الناس، يرحموا على هاد الناس مساكين؟ ياك هادوك الناس مسلمين ديالنا، خوتنا، تكون عندنا واحد الغيرة على الاسلام، وتكون عندنا واحد الغيرة قوية على خوتنا ولاد البلاد. انا حتى واحد ما شفتوش هنا عندنا في البلاد هضر على هاد الناس ورحم على هاد الناس. قدروني وفهموني، ولا كانت شي حاجة يبارطاجي. كاينين اللي تيهضروا في التواصل الاجتماعي، تيهضروا على الكلام الساقط، الكلام ديال الفضايح، اعطيني ونزويك، اعطيني ونقطع عليك. هادشي راه تيهضروا على هاد الصوالح. هنا عيقوا وفيقوا معايا. علاش انا ملي تنشوف شي حاجة، يعني شي الصوالح اللي غادي تضرنا وتضر المسلمين ديالي، موت وحده والخوف. علاش الموت وحده نزاهة والموت وحده الخوف؟ علاش؟ ان هادو اللي ماتوا في المسجد مساكين في انجلترا، ماتوا في نهار الجمعة، في صلاة الجمعة. يعني مش تدوك الابرياء وشتا دوك الشيوخ والشباب. والله خوتي الراس ديالي عاد العرق ديالي تيضرني لدابا، بقى فيا الحال بزاف. ان هاد المجرم، هاد الكلاب الجهنم خالدين فيها، هاد المجرم، هاد الاجنبي اللي دخل وتيرا في خوتنا يعني بحال الزبيب. كنا تنشوفوا هادشي غير في الافلام خيالي، وشنا هادشي واقعي، شنا هنيشان. بقى فيا الحال بزاف. ان هادوك ماتوا في الخاتمة، مشاو شهادة للجنة ان شاء الله، مشاو بلوضو ديالهم، مشاو بلوضو الحمد لله. ان هادو اللي داروا هاد المصيبة، اللي داروا هاد الصوالح في خوتنا الله يرحمهم، بغاو يحاربوا الاسلام، بغاو يحيدونا للاسلام. ايهات اخوتي، الله يغلبنا عليهم، الله يغلبنا عليهم، الله يغلبنا على هاد المجرمين الكلاب الجهنم. ان هاد الارهابي اللي قتل 50 روح و20 مجروحة، الله اخوتي لا بقى فيا الحال. هما الحمد لله ماتوا شهداء. كيتو هو هاد الشيطان هذا اللي غيكون صاحبه الشيطان في جهنم خالدين. هذا اكبر على الشيطان اخوتي. تيحسدونا على الدين ديالنا، تيغيروا على الاسلام ديالنا، حسبهم الله ونعم الوكيل. ان بغي انا ضرني الحال. علاش هادو ما هضروش على هاد الناس خوتنا المسلمين؟ ما تنامنش وما تنجمعش الا البعض. علاش ما هضروش على هادو اللي تيهضروا في التواصل الاجتماعي؟ هادو هادي هي اللي خصكم تهضروا، تكون عندكم الغيرة قوية على الدين ديالك، على الاسلام ديالك. هذا الشيء، هذه هي اللي على ما تهضر في التواصل الاجتماعي. ما تهضرناش حنايا الولاد الشعب الامهات الشريفيات باش تهضر بالكلام الساقط، يعوذ بالله منكم. انا ما تنامنش وما تنجمعش. الحمد لله على كل حال اخوتي، الله يرحم هاد الشهداء، هاد الشباب وهاد الابرياء الله يرحمهم، وهاد الشيوخ الله يرحمهم، ماتوا الحمد لله موت وحده كاينه، والحمد لله ماتوا بلوضو ديالهم في الجمعة، الحمد لله ماتوا في الخاتمة، الله يرحمهم، الله يرحمهم. ان هاد المجرمين بغاو يحاربونا الدين، ايهات الله والنبي رسول الله غادي نغلبوهم ان شاء الله بالاسلام ديالنا، حنا قابطين بالاسلام ديالنا. وبارطاجيو الخوت، وتحية للمغرب، وتحية لطنجه الكويره اللي داخل الوطن اللي خارج الوطن، وتحية الناس الجزائر، وتحية الناس الدول العربية، تحية كل خوتنا المغاربة. والسلام عليكم، خوكم عثمان الدريوشي. هذه هي الصراحة الخوت، نحبكم اولاد الشعب، راكم في القلب. وانا شدتني الغيرة، الاسلام ديالنا، الاسلام ديالنا والله معانا، والنبي رسول الله معانا، والقران معانا. الله يغلبنا على هاد المجرمين، الله يغلبنا على هاد المجرمين. والسلام عليكم ورحمة الله. اخوكم عثمان الدريوشي، ريفي ولد الريف حر. والسلام عليكم.